السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهارده هنعمل القرص. معايا كيلو من الدقيق، معلقتين كبار من السمسم، معلقة من الشمر، ده اسمه محلب، هدقه كده واحطه جواه وذرة ملح، معلقة خميرة ومعلقة سكر ونص كوباية مية دافية وهقلبهم. هنا بقى معايا 550 جرام من السمنة. السمنة طبعا اللي انتوا عايزينها، دي بتطلع عجينة طرية وناعمة ودايبة دوب كده يا جماعة. دي عجينة الكحك بتاع العيد. هنا بقى يا جماعة هنعمل ايه، هنبس العجينة زي ما انتوا شايفين، هنبس براحتنا خالص لحد ما دي يختفي. وبعد كده هبدأ احط المية اللي فيها الخميرة، دي حوالي نص كوباية، وهتاخد مني نص كوباية تانية. طبعا المية حبة حبة كده وما بنعجنش. بصوا بصوابعنا كده نلم العجينه زي ما انتم شايفين. هنعمل بقى التيست كده، هنشوف هنعملها زي القرصه وهنفردها. لو شققت من الجناب تبقى لسه عايزه ميه، لو ما شققتش يبقى زي الفل زي ما انتم شايفين كده. هسيبها بقى حوالي 10 دقائق كده اغطيها، وبعد كده ابدا اشتغل فيها. هاخد بقى قطعه قطعه كده اعجنها على ايدي، وبعد كده اعمل الكوره، وبعد كده اعمل القرصه بتاعتي زي ما انتم شايفين كده. انا عملتها طبعا قرص، ما عملتهاش كحك. انتوا عايزين تعملوها كحك براحتكم، بس هي دي عجينه الكحك يا جماعه. بصوا الجمال. بعد كده بقى بعد ما اخلص خالص هجيب شوكه واقعد بقى كده اعمل فيها فتحات كده عشان ما تنفخش معايا في الفرن. وهسيبها حوالي نص ساعه او تلت ساعه على حسب الجو عندكم تخمر تاني قبل ما تدخل الفرن. وبعد كده بقى الفرن ساخن كده من قبليها، وبعد كده اسويها زي ما انتم شايفين كده. بصوا الجمال، تحفه، وريحتها كانت قلبه البيت والله. النور كان قاطع وصورت بالكشاف زي ما انتم شايفين كده. بصوا الجمال، دايبه دوب كده، وخصوصا بقى لو عملتوها كحك هيطلع تحفه. يا رب الوصفه تعجبكم.